الاسم الكريم والمؤسسة اللي تنتمي اليها. مهدي حيفا، قناة البلاد. نبقاو في مهدي، مش المهدي المنتظر؟ لا، هاي صح، قلت لي على راك هو المهدي المنتظر باش واذا تعرف واحد يبيع، قالوا لي محتاجين واحد 30 لابتوب ولا هكذاك، اذا تعرف واحد يبيع لابتوب شوية رخاص يساعدنا قول لي باش نشرو له، وما تجيبولناش المداومة تاع الرئيس المرشح عبد المجيد، حركة البناء الوطني اللي تدفعوا. بارك الله فيكم.